أهلا بكم متابعين الأبطال. تشاهدون اليوم المصحة المهجورة التي يصدر منها صوت يطلب المساعدة، إلى صوت الجن الذي يصرخ داخل مخبأ مهجور بالمملكة، وحتى القلعة المسكونة بشبح سيدة تبكي، والكثير من المقاطع المرعبة فقط مع العالم الخفي. بإحدى المصحات المهجورة تمكن فريق من المستكشفين بتسجيل شيئا حقا مرعبا، فلقد استدعاهم مالك ذلك العقار بعد حدوث عدة حوادث غريبة تم الإبلاغ عنها عند تجديد المكان. قام الفريق باستكشاف المكان ولكنهم لم يعثروا على شيء، فقرروا ترك ميكروفون للتسجيل بإحدى الغرف. بعدها كانت المفاجأة، فلقد التقط الميكروفون ضوضاء كثيرة، من بينها صوت يقول: ساعدوني، أنا أغرق، لا أستطيع التنفس. وبعد الصوت بثواني يتم سماع صوت رش للماء. يقول المستكشفون أن ذلك الصوت هو أوضح الأصوات التي التقطوها في حياتهم. يعتقد البعض أنها خدعة، والبعض يعتقد أنه ربما يريد المتوفي أن يوصل رسالة لمن حوله، فلربما يكون قد تم قتله بتلك الطريقة ويعيد قرينه ما حدث. البعض الآخر يقول لربما ذلك الصوت هو بقايا للصوت الحقيقي للأشخاص والمتواجد في الغلاف الجوي. أحد الشباب العرب قام بتسجيل مقطعا مرعبا، فبالمقطع قام الشاب بضبط كاميرا لتصور ما يحدث أثناء نومه، ولكن قبل أن ينام ترك مسجلا يتلو آيات من القرآن الكريم، وبسبب تسريع المقطع تم قطع صوت القرآن احتراما لقدسية القرآن الكريم، ولكن الكاميرا التقطت ما لا يصدق. فأثناء نومه تم انتزاع القابس من الحائط بواسطة شيء خفي، مما أدى لغلق المسجل. أعتقد أنه من عمار الجن ولا يريد تلاوة القرآن في المكان، والله أعلم. شاركوني بآرائكم. تلك الصورة تم نشرها على وسائل التواصل الاجتماعي قبل بضع سنوات، فيقول ناشرها أن والدته قد التقطت تلك الصورة لعمه وهو نائم على قبر، لكنها لم تلاحظ شيئا غريبا وقتها لأنهما كانا مخمورين. فبعدما خرج من الحانة التي كان يشربان فيها الخمور قرر المشي بوسط المقابر، وحينها غفى العم على إحدى القبور، وقامت والدة الشاب بتصويره، وحينما راجعوا الصورة في اليوم التالي صدموا مما شاهدوه. فكما يظهر بالصورة يوجد جسما ضبابيا شفافا يميل على جسد عمه بشكل واضح ومرعب. ذلك المقطع تم تصويره بأحد الأنفاق باليابان، عندما قرر أحد الشباب استكشاف نفق مهجور في وضح النهار. بدأ بالتجول داخل النفق فوجد أشياء وعلامات غريبة على الأرض، فبدأ بسماع صوت يشبه ضرب السياط في كل اتجاه. بدأ بتحريك الكاميرا يمينا ويسارا ليرى أي شيء غريب يصدر ذلك الصوت، لكن لا أحد، فلا أحد بالمكان سواه، وما زال يسمع نفس الصوت. وعندما عاد ليتفحص المقطع قام بإبطائه ليكتشف صاحب الصوت الغريب، فلقد ظهرت طفلة صغيرة بالكاد تظهر بلقطة واحدة وكأنها تريد أن تتواصل مع المصور، فأصيب الشاب بالفزع مما اكتشفه بالمقطع. في أحد المخابئ والتي اكتشفت بالمملكة العربية السعودية سجل أحد الأشخاص شيئا مرعبا. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا المقطع تظهر فتحة ذلك المخبأ مفتوحة،
فبدأ أحد المتواجدين بذكر الله، ففوجئوا بتعالي صرخات من داخل المخبأ. فزع المتواجدين من تلك الصرخات. يقال أن تلك المنطقة مسكونة بالجن. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. بسم الله يا رب ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نذرا قد ينتهي. هذا المستكشف الروسي قام بزيارة منزل يقال أنه كان يسكن به زوجان سعيدان، ولكن توفيت الزوجة والتي تدعى صوفيا، فتزوج زوجها الخادمة خاصتها. يقال أن شبح صوفيا يأتي دائما بعد منتصف الليل، حتى أن البعض يقول أن شبح صوفيا كان غالبا يتصرف بعدوانية مع الزوجة الثانية لزوجها، والتي قالت أن صوفيا تأتي لها وتحاول أن تخنقها، وكأنها تحاول طردها من منزلها. وبالفعل توقف كل شيء حينما غادرت ذلك المنزل. ولكن حتى اليوم وبعد منتصف الليل يشاهد الناس ظلا متوهجا في المنزل، كما لو كان شبح صوفيا يسكن تلك القلعة. فقرر المستكشف الذهاب لاستكشاف تلك القلعة. بدا المكان موحشا والمنزل متهالكا، ويجب الحذر أثناء التنقل به. وها هي الشرفة الخاصة بغرفة صوفيا والتي يظهر بها ظلها. بدأ المستكشف بتثبيت العديد من الكاميرات، واحدة منها أمام الشرفة، وأخذ ينتظر حتى منتصف الليل. وحينما حل الظلام حدثت أشياء مرعبة. فالكاميرا المطلة على شرفة صوفيا التقطت بالفعل جسما مضيئا أبيض اللون يخرج من داخل الغرفة، ثم بدأ بالتلاشي، ثم عاد مرة أخرى وذهب لداخل الغرفة. أما الكاميرا الداخلية التي وضعت أمام غرفتها التقطت صورة أكثر رعبا، فلقد تجسد ذلك الضوء على صورة سيدة. ذهب المستكشف لتلك الغرفة ومعه جهاز استشعار وجهاز لاسلكي لالتقاط أي إشارات غير طبيعية، وكذلك محاولة التواصل معها. وهذا ما حدث، فلقد وجد شيئا على الأرض، وحينما تساءل ما يكون ذلك سمع صوتا على الجهاز يقول: هذا هدية لك، فألقاها على الأرض. بعدها بدأ جهاز الاستشعار يطلق صفيرا متواصلا، ثم ظهر نفس الظل المتوحش يتحرك. بعدها أحس المستكشف وكأن أحدا يراقبه، وقرر مغادرة المكان. وبعدما نزل من على الدرج إلى بهو المنزل سمع صوت نحيب امرأة. أصابه الرعب وحاول التقاط الصور لعله يرى صاحبة الصوت.
ولكن دون جدوى، فقرر الفرار سريعا من المكان. وفي النهاية أتمنى أن تنال المقاطع إعجابكم. كانت معكم ولاء محمد، في أمان الله.